Coucou tout le monde, j'espère que vous allez tous bien. Si ce n'est pas le cas, ça ira mieux pour tous, Inch'Allah. Alors aujourd'hui, on se retrouve pour une petite vidéo pour une tarte aux fraises. Peut-être tout le monde sait faire une tarte aux fraises. C'est une vidéo demandée. Alors, j'ai mis un ail pour la pâte, 200 g de farine, 125 g de beurre, 50 g de sucre et de l'eau froide et un jaune d'œuf. Donc là, pour la pâte, avec l'eau froide, تعاوني parce que انا حبيت نديرها une pâte brisée. Donc là, حبيت نديرو pâte sablée, ما ديروش الماء. ومن بعد نطمها نغلفها بالبابي فيلم ونديرها في الجدار elle se repose. نروح انا لا كريم باتيسير. دونك لا كريم باتيسير درت اون كريم بازيك. دونك درت هنا وشنو بصح البيض تقدروا ديروا دي جون دوف ان سول فونتي ان اوف فونتي ولا ديروا كيما درت انا ان اوف فونتي ou deux jaunes d'œufs. تما هنايا باسكو هذاك البلون دوف كنت مسحقاتو وهنايا درت تاني دو سكر. درت 120 غرام دو سكر ولا مايزينا ارام دو فراز. دونك الارام دو فراز فاكولتاتيف ماشي لازم ديروه. تقدروا ديروا لا فاني ولا تقدروا ما ديروا والو تاني. انا جوست باسكو كان عندي ان فات انا حندير مع الاخر الياغورت دونك سي با تري نيسيسير. جو نوتخ با نديروا الحليب يسخن. مور ما يسخن الحليب نخلطوه كيما شفتوني دوكا ونرجعوه sur le feu باش تقالنا لا بات. en fait هنا تبان لا بات بلوتو تقال لا كريم ماشي لا بات. بعد ما تتقال لا كريم هاديه جو فيلم او كونتاكت باش ما ديرليش هذيك القشره سينو بعد دير لي واحد القشره لو كان فيلم با او كونتاكت. دونك بريفيرونس ان فيلم او كونتاكت. من بعد ديرها في الفريجيدير تجبر شويه وتشدروها. الوغ دونك انا جبت لا بات تاعي فريجيدير حنديرها في المول بيان سور نورمالمون سي لوجيك. دوك نديرها في المول. دوك نتوما تحبوا ديروا دي بتي مول ان غون مول كيما تحبوا. اي فوالا لي زيرور تكنيك. راني نشوف لو ترو هذاك اللي صرالي في لابات. اي فوالا ان توكا اون في توس دي زيرور. المهم تقدروا هنا تتقبوا لاباط كيما تقبتها انايا باش ما تتنفخش في الفوق ولا تقدروا ديروا بابي كويسون وديروا فيه الداخل لوبيا ولا دراجي ولا دي تروك دراجي يجوا في الفوق جو سي با ولا نفيو في ان توكا دي تروك يكونوا دي بيير ولا تروك يكونوا تقال باش ما تنفخش لاباط. اما بعد ما ندير هنايا الياغورت تاعي. دونك الياغورت يعاوني باش ناليجي لا كريم هذيك باش ما تجينيش كريم ثقيله تاع بكري. تقدروا ديروا لا شونتيني ولا تقدروا ديروا ياغورت كيما درت انا. Donc هنا الياغورت ما فهمتش واش درتو بالباتور. جوست اون كويير اون سباتول سا سوفي. المهم لا كريم بيان سور ندوزها بالباتور وندير لها زبده باش تجيني ليس ونخلط لها الياغورت هذاك باش تجيني خفيفه. دونك هنا من بعد انا مور ما خلطت لها الياغورت ما خلطهاش بيان. نتوما لازم تخلطوها بيان حتى تولي لكم اون كريم ليس. دونك انا ستي ان بو طار ايتي 23h tout le monde dormait chez moi donc il fallait que je me dépêche. المهم ندير لا فينيسيون تاعي. ديروا كيما تحبوا لا ديكوراسيون تاعكم. ومن بعد مع الخربون نحط لي فريز. تحبوا تخلطوا ميم دوطخ فروي مع لا فريز. و بور لا فان درت لا جولي ودرت لها شويه اروم تاع فريز. دونك هذاك لاروم دو فريز اي ني با نيسيسير. تقدروا ديروا كولورون ما عندكمش كولورون ما ديروا والو معليش لا جولي وحده ال سوفي. Donc on a le colorant de tour à la couleur. Et puis voilà, donc j'espère que cette petite vidéo vous a plu. Je vous donne rendez-vous à une autre recette, Inch'Allah. Si vous avez besoin d'autres recettes, mettez-la en commentaire. Et voilà, portez-vous bien.